منذ الأزل وهذه الأرض واحة تحتضن شعبها وتظله بالأمان ووفرة العيش. هنا حيث تورق الألفة ويزهر التلاحم، هنا حيث النسيم رفيق الدرب وونيس العمر. حاضر يمد عبره الأمس غصن أمل تشرق على صفحاته الذكريات مورقة طريق الغد. في نبض كل دقيقة يرتقي الحلم على هامات الإنجاز ليبلغ القمم ويقف معلما شاهدا على تأصل جذور العراق وهوية التراث، فتتنفس الروح عبير الأرض وشذا الأحبة. هنا يحتضن الندى أنغام الصباح ويستقي منه رحيق الماضي ويبسط الجمال حلة خضراء على مد البصر لتثمر الحياة وتزدهر فضاء فسيحا ينتعش لمشهده القلب. في كل همسة دعوة مفتوحة للقاء، معها تطلق العنان لخيالك فيبحر في آفاق جديدة. قوامها الذكريات الخالدة وأساسها التراث الصامد، شعلة يفتخر بحملها الأجيال حتى لا ننسى أبداً أن أحلامنا امتداد لطموحاتنا، ويثمر غرس الخيال ثمار الإبداع فيتأصل للسعادة عنوانها الجديد. بنت العروبة هنا من أوكلت إليهم ثقافة العرب، فتقدمي هل لا تمدين إليهم يدا لرفع الثقافة إلى القمم، تكونين حقا في الدنا عاصمة الثقافة لكل العواصم. الجادة هنا المكان.